بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من باب التذكير كالعادة أعيد وأقول هذه السلسلة النقدية الجديدة بعنوان زنادقة العصر الحديث سأعرض من خلالها لكل زنديق كلاما تقشعر منه الجلود وتضطرب منه القلوب ثم أرد عليه بضاعته. هؤلاء التنوريون المعاصرون هم أولا أعداء للقرآن حقيقة، وأعداء للحديث كذلك، وأعداء للمسلمين أيضا، وأعداء للبلاد العربية والمسلمة، وهم من مخطط إرهابي ماسوني إيراني صهيوني. وكما رأينا من الحلقات الماضيات زندقات وكفريات، نرى كذلك في هذه الحلقة نفس الزندقة والإلحاد. واليوم مع المغربي البربري الأستاذ أحمد عاصيد. أحمد عاصيد رجل لا ديني كما يقال إن صح التعبير، فهو لا يعترف بالقرآن ككتاب منزل من الله سبحانه، ولا يعترف بحديث كنص مفسر ومبين لما أنزله الله. معروف بعدائه للدولة المسلمة والدولة العربية، فهو بربري أمازيغي أصلا، وغالب البرابرة إلا من رحم الله يبغضون الدولة العربية، ومن خلال ذلك يبغضون الإسلام، ويعتقد هذا الضال أن سبب تخلف الدولة العربية والإسلامية هو الدين الذي يسمى الإسلام، وأنه يجب التحرر من الإسلام ونصوص الدين التي تقيد البشر وتمنعهم من التطور والتنمية والتقدم. لذلك تجده دائما الهجوم على الإسلام والمسلمين، والاستهزاء بالعلماء والمشايخ وطلبة العلم الشرعي. والمشهور عنه كما سمعت أنا من محاضراته أنه وصف رسائل النبي صلى الله عليه وسلم إلى الملوك بالخطاب الإرهابي، وأنه لا يشرفه أن يعلم أبناءه نصوص هذه الرسائل. على العموم، أحمد عاصيد هو من كبار الزنادقة المعاصرين المحاربين للنصوص القرآنية، ومن المستهزئين بالنصوص والأحاديث الثابتة منها والغير ثابتة، وهو من كبار المعادين للجنس العربي. هذا الكلام هو معتقده الأصيل، يدعو إليه في كل محاضراته، ويجتهد في إثباته وتثبيته بتعاون من رؤوس الشر والزندقة كالدكتور محمد الفايد والغير رشيد أيلال والكلب المرتد المعروف باسم الأخ رشيد الذي تنصر، وبعض الجاهلات من النساء الناشطات لا داعي لذكر أسمائهن. فالأستاذ أحمد عاصيد له محاضرات كثيرة ومقاطع منتشرة بقوة، وأقوال ثقيلة لا يخلو منها طعن في الدين أو طعن في من هم قائمون على نشر هذا الدين. وأنا سبق وأن رددت عليه في مواضع كثيرة، كلها بثت الحمد لله على قناة الفضائية البصيرة حرسها الله، ومنها ما هو منشور على اليوتيوب والفيسبوك وغيرهما. اليوم أضع بين أعين المشاهدين وتحت مسامعهم هذا المقطع الذي ينادي فيه هذا العصيد البربري تغيير حدود الله تعالى المتعلقة
بميزان المواريث، ويطالب بإلغاء هذه الأحكام الشرعية وتغييرها بقانون المساواة. فمع المقطع الطويل قليلا الذي قال فيه 1400 عام وهما كيقول لك لا وصية لوارث، باش يسدوا الباب على النساء باش ما يستفدوش من الآيات القرآنية اللي كتعطيهم الحق في الوصية. منين بدينا كنطالبوا بالمساواة في الإرث وكنطالبوا بإلغاء التعصيب وبدينا كنقدموا البراهين والحجاج على أن الوضع تغير وأنه ما بقاش ممكن اعتماد نظام الإرث القديم، عاد قال لك علاش بغيتوا تبدلوا نظام الإرث؟ ها الوصية راها كاينة، قلنا لهم ياك قلتوا لنا لا وصية لوارث، قال لك لا، حديث ضعيف. لاحظوا معايا كيفاش كيتصرفوا هاد الناس، كيصنعوا أخبار وكيقهروا بها العباد والبلاد، ومني كيحصلوا عاد كيقول لك لا راه غير حديث ضعيف وهما خدامين به 1000 عام وكثر. هذا الشيء علاش خاصنا نعاودوا النظر في نظام الإرث، لأن المرأة ولات منتجة للثروة، ولات حاضرة، ولات كتعيل الأسرة، وما يمكنش أبدا نبخسوها حقها ونحرموها من المجهود ديالها اللي كدير. اليوم المساواة هي اللي كتضمن التنمية القوية لبلادنا، لأن إلا حقرنا نص المجتمع راه ما يمكنش التنمية تكون في المستوى المطلوب. قال 1400 عام وهم يقولون لا وصية لوارث. نعم هذا صحيح، لأنه قاعدة أصولية لا يمكن تجاوزها أو ترك العمل بها فهي ثابتة بالقرآن والسنة والإجماع، وسأناقشه في هذا بعد قليل إن شاء الله تعالى. ثم ماذا قال هم يقولون لا وصية لوارث كي يغلقوا الباب على النساء كي لا يستفدن من الآيات القرآنية التي تعطيهن الحق في الوصية. هذا كذب وبهتان، أليس في كتاب الله تعالى تحديد المواريث بالتفصيل؟ بلى، والله تعالى هو القائل يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد ورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما، إلى آخر آيات الوصية الربانية الطويلة. وكذلك قوله تعالى في أواخر سورة النساء من نفس السورة أيضا: يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت 2 فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجال ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يعني تقسيم الحقوق هو مفصل من عند الله سبحانه، وما يدعيه أحمد عصيد هو كذب وافتراء. وثم قال: ولما بدأنا نطالب بالمساواة في الإرث ونطالب بإلغاء التعصيب، وبدأنا نقدم البراهين والحجج على أن الوضع قد تغير وأنه لم يبقى بالإمكان اعتماد نظام الإرث القديم، يعني ما في القرآن الآن، فقالوا: لماذا تريدون تغيير النظام أو نظام الإرث فالوصية موجودة؟ فلما قلنا لهم بأنكم قلتم لا وصية لوارث فقالوا لا، فالحديث ضعيف. أولا، المطالبة بالمساواة بين الذكر والأنثى في الإرث طعن في حد من حدود الله المنزلة وصية، كفر أكبر منكر عن الملة، لأن المطالب بالمساواة في الإرث هو كاره لما أنزل الله، وهو سبحانه القائل: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. وأما المطالبة بإلغاء التعصيب الذي هو ركن من أركان الإرث فهو أيضا كره لما أنزل الله وكفر أكبر، لأنه محاربة لحدود الله ولكتابه ولدينه.
ثم قال لاحظوا معي كيف يتصرف هؤلاء الناس يصنعون الأخبار ويقهرون بها البلاد والعباد، وحينما يقعون في مأزق قالوا إنما الحديث ضعيف وهم يعملون به منذ 1000 عام وأكثر. لهذا يجب أن نعيد النظر في نظام الإرث. كلام خبيث كصاحبه، مليء بالكذب والزندقة والكفر والإلحاد. أما الكذب ففي قوله لاحظوا معي كيف يتصرف هؤلاء الناس يصنعون الأخبار ويقهرون بها البلاد والعباد، وحينما يقعون في مأزق قالوا إنما الحديث ضعيف. لا أحد من أهل العلم يقول أن الحديث ضعيف، لا أحد، إنما فهمكم للحديث هو الضعيف. وأما الزندقة والكفر في قوله لهذا يجب أن نعيد النظر في نظام الإرث. تعيد النظر فيما أنزله الله في كتابه تواترا، وهذا استدراك على الله سبحانه. وأما الإلحاد ففي موضوعه كله، أصله وفرعه. وأما قوله اليوم المساواة هي التي تضمن التنمية القوية لبلادنا، لأننا إذا احتكرنا نصف المجتمع فلا يمكن للتنمية أن تكون في المستوى المطلوب. هذا هو العسل، هذا هو العسل من القول الذي يجذب الذباب فيسقط ولا مخرج له رغم حلاوته وعذوبته. خطط ماسونية خطيرة. بهذا يصطادون النساء ويوقعهن في الشباك، المطالبة بالمساواة بين الذكر والأنثى. الله تعالى قال وليس الذكر كالأنثى، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. الرجال قوامون على النساء إلى غير ذلك من الآيات. فإذا أردت يا عصيد أن تتساوى مع المرأة فعليك أن تحيض كما تحيض المرأة وتنفس كما تنفس المرأة، فأنت تتساوى معها. خلاصة الكلام معشر المشاهدين للاستفادة أن الحديث الذي أشار إليه أحمد عصيد لا وصية لوارث هو حديث صحيح، أخرجه الإمام أحمد في المسند وأصحاب السنن، وهو حديث مشهور بين أهل العلم حتى أصبح قاعدة معتمدة معروفة. ولفظه كما في الترمذي هو عن عمرو بن خارجة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب على ناقته، قال فسمعته يقول إن الله أعطى كل ذي حق حقه ولا وصية لوارث. وفي رواية صحيحة كذلك وهي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تجوز الوصية لوارث إلا أن يشاء الورثة. وفي لفظ آخر صحيح عن ابن عباس كذلك رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا وصية لوارث إلا أن يجيز الورثة. فالحديث إذن ليس كما يدعي أحمد عاصد أنه ضعيف، وإنما الحديث صحيح وهو قاعدة ثابتة يعمل بها الناس وجوبا. ومعنى الحديث كما جاء في شرح عون المعبود وغيره أن الله تعالى بين نصيب كل ذي حق في آية المواريث، وكانت الوصية قبل نزول آية المواريث واجبة للأقربين، وذلك بآية الوصية التي نسخت بآية المواريث عند كثير من أهل العلم. وآية الوصية هذه المنسوخة هي قوله تعالى كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف. وإنما تبطل الوصية للوارث في قول أكثر أهل العلم من أجل ماذا؟ حقوق سائر الورثة، فإذا أجازوها جازت، كما إذا أجازوا الزيادة على الثلث للأجنبي جاز. هذا ما يقوله أهل العلم. والصحيح ما ذهب إليه الجمهور من أن الوصية لا تجوز للوارث ولا فيما زاد على الثلث إلا إذا أجاز ذلك الورثة فتكون جائزة، وهذا بشرط أن يكون الورثة المجيزون
يعني لهذه الوصية بالغين عقلاء. فالوصية للأقارب كانت واجبة من غير تحديد. ثم إن الله تعالى عز وجل قسم لكل ذي حق نصيبه المحدد في آية المواريث، وهو قوله تعالى أعيده: أوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما، إلى آخر آيات الوصية الربانية. وكذلك قوله تعالى أيضا في الكلالة: يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت 2 فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجال ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. فقول النبي صلى الله عليه وسلم إذن بعد نزول هذه الآيات لا وصية لوارث تنفي ما كان من الحكم الأول، لأن الميراث الآن قسمه الله من عنده وأوصى به عباده، وأوعد من خالف أمره يا عصيد. أليس الله سبحانه بعد الوصية قال: تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم، ومن يعصي الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. مجرد مطالبتك للمساواة في الميراث بين الذكر والأنثى فهو تعد لحدود الله، فأنت بهذا موجب للخلود في النار إن مت بغير توبة بنص الآية. وقال سبحانه كذلك بعد الوصية الثانية وهي الكلالة قال: يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. مجرد مطالبتك للمساواة في الميراث بين الذكر والأنثى فهو ضلال بنص الآية. اعلم يا عصيد أيها البربري الجاهل أنه لما نزلت آيات المواريث في سورة النساء وأعطي كل ذي حق حقه زال وجوب الإيصاء إلى الوالدين والأقربين الوارثين، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلا وصية لوارث. والحديث رواه كما قلت أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، والحديث صحيح، صححه الإمام الألباني في صحيح أبي داود. وكذلك أخرج الإمام البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: كان المال للولد وكانت الوصية للوالدين، فنسخ الله من ذلك ما أحب فجعل للذكر مثل حظ الأنثيين، وجعل الأبوين لكل واحد منهما السدس، وجعل المرأة الثمن والربع، وللزوج الشطر والربع. انتهى كلام ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه. فآيات المواريث إذن نقلت الورثة من واجب مطلق غير محدد إلى واجب وحق محدد معلوم، قطعا للنزاع وحفظا لحقوق الورثة وجمعا للكلمة. أما أنت يا عصيد الجاهل بفهمك السقيم هذا فقد وقعت في جريمتين. الجريمة الأولى هي باسم المساواة، تأخذ من حق الرجل الذي أحله الله له غصبا فتحرمه منه ظلما وعدوانا وتدفعه لأخته. الجريمة الثانية كذلك باسم المساواة أيضا، تعطي للمرأة ما لم يجزه الله لها فتوقعها في الحرام بأخذ ما لا تستحقه شرعا. ولا يجوز للمرأة المسلمة أن تأخذ مالا أو متاعا من المواريث فوق ما أعطاها الشرع ولو دفعته لها الدولة، لأنه حرام مغتصب من أخيها الرجل أصلا. وأنا متأكد من أنك لو كانت لك أخت أو أخوات ما أعطيتهن حقهن من الميراث مثل ما ورثت أنت، بل ستقوم بمواجهتهن بوصية المواريث التي في كتاب الله لتأخذ السهمين، حلال علينا وحرام عليكن.
فماذا بعد الحق إلا الضلال؟ يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به، ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم. أتريد أن تبدل كلام الله أيها العصيد؟ هؤلاء البشر معشر المشاهدين الذين يسعون لإرضاء المرأة بإسخاط الله تعالى هم عباد الفروج والنهود والأدبار، همهم أن يشبعوا رغباتهم الدنيئة ولو على حساب حدود الله، وهو مخطط يهودي ماسوني مجوسي لإخراج المرأة إلى معانقة الرجل من باب فلان مناضل يدافع عن حقوق المرأة. ماذا يفعل هذا المدافع عن حقوق المرأة يا أستاذ عاصد؟ يهاجم الدين الذي صان المرأة المسلمة والغير مسلمة وبين لها حقوقها ولم يبخس منها شيئا، وحارس حدودها وأعطاها الأمان على حياتها وعرضها ودينها ومالها. وتأتي أنت وأمثالك الزنادقة للطعن في حدود الله لكي تميل المرأة إلى من؟ إليك، فتفعل بها ما تشاء، وكأن المرأة المسلمة لا عقل لها ولا تمييز ولا حرية. ولقاء مع عصيد البربري وغيره من أعوانه. سؤال الحلقة: هل البربري المغرور أحمد عصيد رجل قرآني؟ الجواب لا، هو عدو للقرآن فضلا عن السنة. معشر المتابعين البرنامج، انتظروني في الحلقة القادمة مع زنديق آخر من زنادقة العصر الحديث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.